Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطلع عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. لكل يلي بحبوا يعملوا exercise ليشدوا عضلات معدتهم وعضلات ظهرهم، فيكم تستعملوا هالكرسي المزودة ب twister للخواصر كمان. بكل سهولة بنعمل عليها 10 دقايق كل يوم من دون أي تعب، لأنه نحن ما قلنا إلا نشد بظهرنا لورا وهي بترجع بتطلعنا، لأنها مزودة بروسورات، وهيك بنكون عم نمرن عضلات معدتنا وعضلات ظهرنا بنفس الوقت. ما ننسى إنه فينا نستفيد من ال twister للخواصر كمان. هال iron chair twister فيكم تحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين ننظفه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 ولل double vitrage ب $60، والأهم إنه مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. لكل ستات البيوت يلي بتهمهم ريحتهم، Sweepro Plus الجديدة هي الحل. هالمكنسة على البطارية ما إلها شريط وما بدها كيس وما بيتعدى وزنها الكيلو الواحد. بتسحب كل شيء من الكبير للصغير، إن كان على السجاد، على البلاط وعلى الباركيه. مثل ما شايفين بيجي معها بطارية و chargeur، ما قلنا إلا نشرجها ونستعملها لوقت طويل. شوفوا شو هينة على الباركيه، بدنا بس نمرقها على الأرض وما في لزوم أبداً نشد، متركها تمشي لوحدها. والشي المنيح كمان إنه شكلها الجديد triangle لحتى نقدر ننظف الزوايا بكتير سهولة. وإذا بدنا نمرقها تحت التخت أو الخزاين أو حيلا شي تاني، شوفوا شو practical، منوطيها بهالشكل، هيك بصير فيكم تفوتوها وين ما بدكم. وأكيد هذا الشي بينطبق مثل ما قلت لكم على السجاد كما على البلاط. Sweepro Plus بتبرم 360 درجة، يعني بمختصر فيكم ما تعتلوا هم إذا ولادكم وقعوا بسكوي أو corn flakes أو حيلا شي تاني. كتير سهلة التنظيف، بدنا بس نكبس هالزرين بهالطريقة بنفضي الجارور الكبير من الأوساخ. Sweepro Plus مثل ما ذكرت ما بدها كيس وضبها كتير هين، فينا نعلقها على الحيط أو نحطها ورا الباب، يعني ما بتاخد محل أبداً. Sweepro Plus هي machine ما منضبها لأنه تستعمل 365 يوم بالسنة. والعرض هلأ مع Sweepro Plus في 3 هدايا، قطعتين Sticky Pro لتنظيف الفوتويات والتياب وكتير اشياء غيرهم، وهالفرشاية حتى إذا بدنا نشيل شي على السريع. Sweepro Plus أكيد مكفولة لمدة سنتين، لتحصلوا عليها اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب $46 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأنه ما في محل تنشر، وأوقات منضطر نحط منشرين وثلاثة على البلكون وبياخدوا كل المحل. مع هالمنشر بتنحل المشكلة لأنه منشر بثلاث طوابق، 3 layers rack فينا ننشر عليه شو ما بدنا من اشياء كبيرة او صغيرة. هالمنشر مزود بدواليب تنزيحه ونحطه محل ما بدنا، بمساحة كتير صغيرة صار فينا ننشر تياب كتير وصار فينا نغسل كمية التياب يلي بدنا اياها بلا ما نعطل اي هم. هالمنشر ثلاث طوابق فيكم تحصلوا عليه ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه اضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. مثل ما بيقول المثل الدفع عفا، قد ايه بنعطل هم بس بدنا نطلع على التخت ويكون مسقع. Electric blanket بنستعملها لتدفينا التخت قبل ما نطلع ننام، ما قلنا الا نحطها بالكهرباء لدقايق قبل النوم وهي كفيله انه تخلينا دافيين كل الليل. هاي electric blanket فيها remote control للتحكم بالحرارة وفيها 3 درجات حسب نسبه السقعه بالغرفة يلي نحن فيها. كمان هي كفيلة بإزالة الرطوبة كلياً من التخت، وبتساعدنا على راحة الجسم من التعب والإرهاق اليومي، لأنها بتساعد على تنظيم الدورة الدموية وراحة العضلات والأعصاب. متوفرة بقياس المفرد والمجوز، المفرد 150 ب 80 سنتيمتر ب $60، والمجوز 160 ب 140 سنتيمتر ب $80 بس، وأكيد مكفولة لمدة سنة. بتحصلوا عليها بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. رويال بوستشر مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن رويال بوستشر بسعر $26 بس. رويال بوستشر كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما إنكم لا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعتل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود، بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة سنتين، وفيكن تحصلوا عليها ب $32 بس. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.